سيد والي ولاية سيدي بلعباس المحترم، هنا رانا في الدخلة تاع مصم ابراهيم. ها هي الدخلة تاع مصم ابراهيم. سيد الوالي ولاية سيدي بلعباس، هذو تاع travaux publics عليهم يضيقونا في الطريق، عليهم. ها قاريت غرقنا. ها هاني قاري، هاني مقاري. ذوك طاحت لي l'auto en panne ولا كي الطريق واسعة، عليهم يضيقوا في الطريق، عليهم يضيقوا في الطريق. شكون هذا اللي يخدم هذا الخدمة؟ يكحز ال fossé، بيدير fossé يكحزه. سيد والي ولاية سيدي بلعباس، ها سيد والي ولاية سيدي بلعباس، ها عندك شحال خلوا للطريق، عندك. هيا شكون هذا اللي يخمم وما داروش autoroute en parallèle؟ هيا ذوك هذه الطريق على ما يضيقوا فيها كانت واسعة، واحد يحبس ولا يحبس منها. هيا هذا شكون هذا؟ سيد ذوك النخل هنا، شكون هذا اللي يدير؟ ها عندك الضيق، عندك الضيق، علاه راهم يبغوا الضيق؟ علاه؟ سيد، وانا ما فهمتش هذا شكون راهم يمشوا في الامور. والله ما انني نقول لكم سيد رئيس جمهورية، شكون راه يمشي في الامور؟ مش عارف علاه يضيقوا في الطريق. bordure trottoir بدراهمنا نضيقوا في الطريق وبين نكتلوا بعضنا بعض. علاه بين نكتلوا بعضنا بعض؟ ذوك واحد تطرطق له pneu، وين يشد؟ يشد هنا ال fossé ينقلب، واحد بيطي en panne ينقلب. ها عندك عندك ضيقوها. هيا بن عمي، باغي كل واحد نهضر عليه انا. ها شوية يخموها بن عمي، هذو كثروا علينا. هذا شكون يدير هذو البروجيات؟ شكون يدير هذو البروجيات sans étude، sans étude؟ علاه يضيق في الطريق؟ هاي كان يديرها هنا، ها ال bordure كان يديرهم هنا ويخلينا au moins بنحبسوا في الطريق بلا ما لا داروا autoroute. هاو انت ورا وذنك، ها هي مقلبه. لا لا، نعلو الشيطان، نعلو الشيطان، وخموا شوية، خموا شوية مليح، خموا شوية مليح، خموا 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 باللي هذه الطريق راك ضيق فيها، غادي تصرا حوادث مرور. بعد الطريق اسيدي، ونهار اللي دير autoroute دير autoroute، بصح مشي دير bordure قدام l'autoroute. دير l'autoroute من بعد عاد دير bordure، مشي دير les bordures بعد قدام، بعد من على 20 عام دير لي l'autoroute. ايا نعلو الشيطان، نعلو الشيطان. هذا تاع travaux publics، نعل الشيطان، نعل الشيطان. هذه مشي راك دايرها في bordure trottoir عند الدار، تمشوا 20، هنا راه كاين اللي يدخل 80، كاين اللي ما يعرفش الطريق. نعلو الشيطان، نعلو الشيطان. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. تحيا الجزائر، تحيا الجيش الوطني الشعبي سالي، جيش التحرير، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.